الرزق معناه كل شيء انتفع به رزق، فعلمك رزق، وحلمك رزق، وأمانتك رزق، وصحتك رزق، كل شيء ما تنتفع بها اسمها ايه؟ اسمها رزق. انت الآفة بتعمل الرزق بس في ايه؟ بس المال. تقول لا، ساعة ما تشوف عندك مال يبقى قول يا ترى اللي ما عندوش مال ده الرزق بتاعه في ايه؟ ممكن تلاقي رزقه في عقله، رزقه في ادبه، رزقه في حلمه، رزقه في سمعته بين الناس، رزقه في عافيته، ماشي وبيشتغل وانت عمال تنهج وعايز مش عارف ادويه الله. ولذلك ساعة ما تشوف واحد اقل منك في حاجه قول له يا ترى انت احسن مني في ايه؟ ايه اللي عوض الحكايه دي؟ انا واخد صفر على 10 فيدي وانت واخد صفر على 10 في انك ما معكش فلوس، يا ترى انت واخد 10 على 10 في ايه؟ وانا واخد صفر فيها ازاي؟